السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاي يا جماعة، رجعنا لكم فيديو جديد، لكن هذه المرة فيديو gaming مع كريستيانو. امزح امزح، مع امير كينج X، امير كينج X. Hello my brother. طب ايش دخل X في الموضوع؟ ما اسم قناتي؟ امير الملك X، امير الملك X. امير الملك X، الملك اللي اليوم حينهزم وحينداس كمان. انت ما شفت الاشياء الجديدة اللي ضافوها؟ ضافوا سلاح بيو بيو ونقدر نشيل فوق بعض. انا بعلمك الرقصة اللي نقدر نشيل فوق بعض. طيب، اول ما ننزل ننزل جنب بعض، خليكي تركبي فوقي. طب ليه تبغى تشيلني؟ عشان اخلي اي واحد يمسك يقتلك واهرب. اوف اوف، هذا جوك ها. يلا يا جماعة، دحين دخلنا ال game وحنشوف مين يقتل أكثر. أنا عندي إحساس صدق إنه أنا حصير سفاحة، إنه أنا حقتل تقريبا 10، 11، 12، وأمير حيقتل صفر كالعادة. لا لا، اسمع اسمع اسمع، اللي يموت أول واحد حمار. طيب. يلا بسم الله، خلينا نشوف أمير الحمار كيف بيموت الآن. نشوف نشوف، ممكن. Okay. شخصيتي طالعة روحها. ليش شخصيتي طالعة روحها؟ كيف طالعة روحها؟ لا خلينا روحها احمر. استنى استنى، اشر لي انت فينك؟ هنا. نازل نازل. في صوت واحد عندي. والله ما اصير حمار. امير help. الحمد لله الحمد لله، نزلت نزلت حججت يا حمارة. انت ليه ما تساعد اختك؟ ها؟ هنا عمك. وش وش؟ يلا تعال انقذني بسرعة سريع، وغصبا عنك تنقذني. يلا. هذا اللي قتلني. ايش؟ ليش مدخلنا مع أربعة؟ يا الله. يا حمارة. انت يا حمارة. ما ينحسب، ينحسب. يا حمارة يا حمارة. يا حمارة. حطوا على اثنين، نلعب انا وياك بس. لا تحطوا على أربعة، حطوا على اثنين. يا حمارة، صار طبقهم أربعة. اخرج واضغط ready، يلا. يلا يلا، خرج خرج. ما يبدأ ال game بنلعب 6 ضد 6، فاهمة؟ فاهمة ولا ما انت فاهمة زي البتة؟ اخرج واضغط ready، يلا. طيب حمارة حمارة حمارة. لحظة لحظة. حمارة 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 حمارة. دحين انت يرضيك متابعيني يشوفوا اخوي الصغير يسوي لي كذا؟ ها يرضيك يا امير؟ يرضيك يتكلم علي يا امير؟ يا لا حد يقول لاخته حمارة، امزح، اني انا قاعد امزح معاها، لا حد يقول لاخته حمارة. دحين انت فينك؟ خلينا ننزل في مكان واحد عشان نحمي بعض. انا اختار المكان. هنا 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 هنا. لا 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 لا، هنا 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 هنا. يا امير هنا. انت اول واحدة خسرتي، انت اول واحدة خسرتي. يا الله، تبغانا هنا ننزل نموت على طول ولا كيف؟ خلينا نصطاد. سحبت علي. جمانة جمانة جمانة. ها. بعلمك على رقصة أسطورية، طيب؟ اللي تشيلني فيها؟ تعالي. ها. اوف اوف، كنت بصيدك. ايش؟ ها يلا. اوف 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 اوف. يلا يلا. اوف اوف، في ناس يطخطخوا، تعال نروح نقتلهم. يلا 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 نروح نقتلهم. يلا. ايش اسمه؟ احمد شوق. يلا يا احمد شوق، خلينا نقتل احمد شوق. بس انتبه، في يا اخي في واحد، في واحد هنا، في واحد، في واحد. يا اخي طيب في واحد هنا، في واحد، في واحد اقول لك، في واحد اقول لك وتقول لي ال zone. يا سلام. القم القم القم. ترى انا طخيته من تراك ما سويت ولا حاجة وتقول لي يا سلام. والله اني طخيته من بعيد ساعدتك. اس ولا كلمة، اس اس اس. جبت له الضحية، جبت له. صاحبه جاي، صاحبه جاي، صاحبه جاي. ابلع. ضربة واحدة. أقول ال zone، ال zone، ال zone، ال zone. مات. موتناه يا جمانة، موتناه. أنا اللي موتته. أقول أمشي بس. كذاب. أقول ال zone بياكلك وأنت تجري وراه، أمشي. يلا. تعال، تعال، في هنا سيارة، خلينا نهرب. ودينا أسبقك. يلا تعال يا سواق. لا، لا يا جمانة، لا تركبي السيارة. تعال، تعال، تعال بس. لا، لا، وقفي، اخرجي، اخرجي، اخرجي. أوف، إيش السيارة الفخمة هذه؟ يلا تعالي نهرب. يلا انت تمشي عكس ال zone. ها؟ يا انت تمشي عكس ال zone. سريع سريع يا جماعة، أخوي لازم turbo، turbo. إيه؟ إيه؟ يا الله، شوف كيف يسوق. أوف، أوف، أوف. أنا أبى الفراري، مدري إيش اسمها هذه. يلا. لا، لا. اخرجي، أنا بدلعها، اخرجي. تعال، تعال معايا، لا تدلعها، أنا أبغاها برتقالية. يلا تعال اركب بس. قول حاضر لأختك الكبيرة. برتقالية، جمال. أقول تعال اركب بس، يلا. اخرجي، اخرجي. والله ماني راكبة لين ما تخرجي. اخرجي، اخرجي. اخرجي، اخرجي، اخرجي. يلا يا كلب، يلا. امشي. يلا. شايفة؟ انت ما تسوي ولا حاجة. أقول، انت ما تعرف تسوق. يلا ودينا عند الناس، خلينا نطقطق. أعرف أسوق، ها؟ يو. خليتنا نسوي حادث، ما عجبتني سواقتك. يلا، يلا. بدأت المنافسة. يلا، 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 يلا. تعال، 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 تعال. نذبح الدب. يلا نذبح الدب. شفته، شفته، شفته. أمير، شفته، شفته، تعال. أوف، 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 أوف. يا كلب، روح اصطمه هو، مش تصطمني أنا يا غبي. يلا تعالوا. يا تافه، يا والله ما تهرب. يا أمير. صاحبه ورانا ترى، صاحبه ورانا، صاحبه وراك. يا دحين عندك اثنين، يا رب. كله بسبب الغبي هذا صدمني، أقسم بالله ما أدري فين عقله. ها، وفي واحد ثالث كمان متخبي فوق الشجرة. شفت إنك تافه ما تعرف تلعب. الآن ندخل لعبة رعب. يا حمارة. الآن نلعب لعبة رعب. هنلعب دحين أنا وأمير لعبة رعب اسمها لعبة الرعب الياباني. خلونا نشوف من أكثر واحد فينا خواف. أيوة. مكتوب، مكتوب، أي. فهمتي؟ إيش؟ أوف، أوف، جات. يلا، يلا. يا نهار أسود. إيش اللي قدامي؟ أعوذ بالله. إيش دخلني بلعبة جراني؟ إيش ذي؟ إيش ذا؟ يا ماما، يا ماما. يا سلام. شو ذا؟ أوه. هبالة ما يخوف. خفت، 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 خفت انت، صح؟ لا، لا، أنا شجاع، ما خفت. يلا، صباح الخير، صباح النور، صباح الورد والياسمين. يلا. صباح الموية. يلا، يقول لازم نشيل الصناديق فوق. يلا شيل. طب يلا يا خدامة. أقول شيل الصندوق، يلا. شيل الصندوق. يا جماعة، قدامي. ها؟ قدامي برا. سيبك من، يا الله منك، ليه ما شلت الصندوق؟ أصلا أنت ما عندك عضلات تشيل صناديق. يلا، يلا. شلته لك. يلا. 部屋に入ろう。 إيش؟ يا سلام، في عروسة. انقلعي يا عروسة، انقلعي. خليها تاخذك. اخطفيه، اخطفي أمير. حط اثنين. 荷ほどきは明日にしよう。والإطلالة جميلة. يا ها، انت مالك؟ انت مالك؟ مكتوب يا إيه، غنج، غنج، غنج. في أحد دق الباب علينا؟ ما في أحد. في مكة. جمانة. يلا، يلا، تعال، تعال. إذا أنت أسطوري. تعال، تعال ننام. يلا. يلا نشبك الشاحن. اقلعي، ما ننام جنب بعض، ما ننام جنب بعض. ليش؟ انت وانت صغير كنت تنام جنبي. اديني الواي فاي. ايه؟ يلا. يلا إلى النوم. تصبحوا على خير. يلا، يلا يا شباب، نقفل البث، نبى ننام. يا سلام. يا سلام، هذا ايش؟ خليها تجي تاخذك لأنك ما طلعت سمبوسة دخل فمنا. خليها تجي تاخذك لأنك ما طلعت الصناديق. أعوذ بالله. يا تنكي. ظهرت يد العفريتة. انت صاير خواف ترى. لأنه خواف. أوه، قوي، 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 قوي. يلا. ايش هذه الأصوات؟ أهجد. انت ايش تسوي؟ جمانة. ها. تحقق من الوقت الحالي. كيف أتحقق من الجوال؟ خلينا نشوف الساعة كم. الساعة، أوف، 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 أوف. 2:33. أوف، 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 أوف. الباب، ايش؟ يعني لحظة، جمانة، لحظة. يا كلبة. ايش كنت بتسوي؟ استنى، لحظة. استنى، استنى، وصلتني إشعار. في صورة جديدة. يمه! شفت؟ مين اللي قاعد يشوفنا؟ ومين من جد، مين اللي صور الصورة أصلاً؟ يا سلام، الخزانة. الخزانة، الخزانة. افتح الباب. افتح الباب انت. ايش هذا الكتاب؟ أرجف. ايش هذا الكتاب؟ نصيحة لا تقرأ كتاب فرعون. ايش يقول لك؟ فوجي ميكاسي مدري ايش. يقول لك دعونا نشحن. ايش هذا؟ ما فهمت، ما قرأت. ايش طلع؟ اشحن الجوال أمد ما أقرأ. يقول لك new life start today, rent 15 minutes. شكلها مذكرات أحد. ايش في؟ ايش في؟ ايش في؟ اوف، اوف، شوف اللي فوق قاعد يتوسع. استنى، استنى، ما أدري ايش صار، دوخت. ひどい朝なのか。 يا جمانة. ها؟ الواحد طلع من الطاقة. 夢だ。 في واحد جاء من الطاقة، أنا ما شفته. 写真を見てみよう。 دحين بيفتح الجوال يشوف الصورة مرة ثانية. 写真は الصورة كانت حقيقية. 気味が悪い。消しておこう。 يمه. 荷ほどきをしよう。 يلا دحين خلينا نفرغ الملابس. ايش هذا؟ أنا مرة ماهرة في هذه الألعاب. خلاص. يلا يا بتاع خواف. اوف، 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 شوف والله حركات. 部屋で何が起こってるんだ。 دمية. 調べる必要がある。 اكتشف الغرفة. يما، ايه؟ 204号室の子ね。 يا أمير، لا تكون تضغط من عندك الخيارات، خليني أنا أشوف. 何も聞かない方がいいわ。 تقول من الأفضل إنك ما تسمع ولا شيء، لكن قاعد أحكيها صارت في الليلة الماضية. تقول له شفت بقعة؟ 何度塗り替えても浮き出てくるの。 تقول له مهما صلحتها حترجع تتوسخ. あの部屋で死んだのは تقول إنه بنتها ماتت في الغرفة. يمكن الوحش هي بنتها. 40年前、19歳だ。 تقول ماتت قبل 40 سنة، كان عمرها 19. 事故で亡くしてね。 أجل كيف تسوي؟ خلينا نشوف القصة. أوف أوف، تقول في الساعة 2:33 في منتصف الليل ماتت فيه، عشان كذا احنا نصحى ذا الوقت. يعني نفس الوقت اللي احنا صحينا فيه. أيوة. تقول احنا ما نتلاقى، لكن أنا متأكدة إنها هناك. تقول بعد هذا مات كثير من الأطفال الصغار. じゃあ3年前の事件は。 يا نهار أسود. قال لها اللي حصل قبل 3 سنين. قالت ذيك البنت كانت بنت أختي. يا أوف أوف أوف. تقول إنه أي أحد من دم فوجي يكون مسمم ويموت. بعدين قالت أنا حزينة. طب بنتك ملعونة. كذا أصلا هي اللي ماتت. لكن تقول أنا أبغى أنقذك. ها، تقول الساعة 2:33 لازم تغمض عيونك. تقول هذاك الوقت هو الأكثر خطورة. أوف أوف، أمير، أمير. أكثر خطورة. عرفت اسمك. تقول اللي يلعب أمير حجيله. バイトに行かないと。 كذا قالت. أنت تعرف تقرأ ولا لا؟ والله كذابة، قريتها كذابة. يلا يلا تروش، ريحتك طالعة. تمام. خلاص. أنت معفن. تقول إيه، تعال تعال، يقول يبانا نخرج، التوجه إلى العمل الدوام الجزئي. يلا خلينا نشتغل نجيب فلوس. أوكي لازم نروح للبريد. من هي المرسل؟ يقول لك this room 202 normal I should address this room but actually isn't it. ماني فاهمة. خطط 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 بس. خلينا نفهم. أنت ليش تتحرك بدون ما أقول لك؟ なんか立ててないぞ。 あら、そう。若いのに大変。 جاهلية جاهلية هذه ولا شيء. これを持って行って。 إيش بتجيب لنا؟ استنى، بتجيب لنا شيء. الدمية. هذا. هذا، استنى. これは مو تقول هي، ايش تقول؟ هذه تميمة ياخذوها من جيل لجيل، عشان كذا خذها معاك. تقول بتحمينا هذه الدمية وانت كنت تاخذها. خذ خذ الدمية. ايش هذا؟ ليش مو انا اللي اختار؟ اختار اول واحد اللي فوق يتلقى. ありがとうございます。 いいのよ。バイト頑張って。 بعدين بنعيدها ونختار عكس الخيارات اللي احنا قلناها. انت اضغط على انك ما تاخذ الدمية، صح؟ اخ منك اخ. طيب. يا جماعة. فينك فينك، فين رحت؟ تعال نشوف ايش الدوام الجزئي هذا، فين نروح فين؟ لا تسأليني أصلا أنا ما أدري. طب دور، ايش وظيفتك؟ تجري بس؟ جدة. والله. أيوة. المكان كبير اللعنة. صح كلامك. أوف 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 أوف. ايش هذا كله؟ السيارة. ما ادري، هو طول الوقت يقول التوجه الى الوظيفة بدوام جزئي. عندك انت سيارة؟ لقيت سيارة؟ أيوة. المشكلة اني ضيعت البيت. أنا أركب فيها. ها؟ والمشكلة إذا أنا ركبتها بصدم الجراند يكون بين السيارة. 予定地みたいだ。 تعال تعال. بيت للإيجار، يلا يلا أنا داخل وي. يا كذاب، السيارة هذه ما حد يركبها. بس قلت سوبر ماركت، تعال سوبر ماركت. أيوه، كفو عليك. سوبر ماركت. يما جا الليل. Okay. الحين كيف نرجع البيت؟ راح خلصنا عمل. انت تعرف الطريق؟ الآن. انت تعرف الطريق؟ ما في شيء هنا. ايوه، تعالوا. ما أعرف الطريق، إذا تجولت فيه. تعال هنا. العجوزة ماتت. يلا انت روح، انت روح، تعال تعال، فين تروح يا كلب؟ امشي. يا سلام. يلا زي الشاطر روح ادخل البيت. يلا تعال، فين رايح أمير؟ والله ماني داخل، والله ماني داخل. وينك يا جدة؟ احميني يا جدة. طب تعال تعال ندخل. لا granny، احميني يا granny. أقول تعال ندخل أنا وياك سوا، يلا. سوبر ماركت، احميني طيب. أنا كذا ولا كذا بدخل. تعال يا خواف، حجيبك غصب. ادخلي بدوني. أيوة هو جيت، شفت؟ جبتك غصب. يلا أنت جاي اطبخ لنا أكل، هيا. لا، بفتح المرارة. طيب يلا. كيف نسوي لنا أكل؟ أوف أوف أوف، جاب غسالة. ليه ما في ضوء؟ أوف. الحمد لله. يا أمير بطل غباء. جمانة، هي قدامك الأكل، قدامك. انسدح بالسرير ولا فوق الطاولة؟ هنا هنا حمارة، هنا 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 هنا. يلا كل كل. طيب كل كل، فكنا. لا، حطه في الميكروويف. طيب. هنا في ميكروويف. طيب. فوق الثلاجة، فوق الثلاجة، مو في الحمام، فوق الثلاجة يا أمير. فين وديت الأكل؟ أيوه. يلا أمد ما يشتغل. يا أخي خلاص ترى قرفتني. خليك، أنا باخذ الأكل وآكل. خلاص لا تزي أكلي. ريحة كبسة باللحمة. أول واحد ياخذ الأكل. أيوة أخذت الأكل. وأنا أنام. يا غشاش أخذت الأكل حقي. الله اندومي. والله اشتقت للاندومي. أوف أوف، يقول هذا المدير طلعت رجال ولا كيف؟ ليه يشربوا؟ والله رجال يعني. يا جماعة. أوف، انطفت الكهرباء يا أمير. ايوه يا جماعة. الجوال. الأجواء دي. ما عليك من شيء يعني؟ ما عليك من شيء الله. أجب على الهاتف. يا wait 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 wait. はい、もしもし。 الكاميرا حقتي طفت، حسبي الله. どちら様ですか？ يا سلام، اسمع الأصوات. دلعني يا الأصوات، دلعني. دلعني يا الأصوات، دلعني. والله أنا بدأت أرجف ترى. بدأت ترجف؟ لا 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 ترجف، ترجف. استنى أمير، لا تتحرك ها، عشاني أبغى أشغل الكاميرا. يا جماعة كان، يا جماعة والله والله يوتر. ايش في؟ والله بالحقيقة يا جماعة أنا والله يوتر بالحقيقة. أتخيله بالحقيقة؟ ايش يقول؟ ايش يقول؟ يبي يسوي بيبي يعني؟ ايوه هو يقول لك خذ حمام، يلا روح خذ حمام. يلا. بس ليش؟ ها والله من جد. اوف، قاعدين نتروش. لا نشوف شو ذا، لا نشوف اسمك. ايش جاب الاكل للحمام؟ 体の芯まで温まろう。 معقول. قاعد تاكل بالحمام. علق ال game. 最近はあまり寝れてないな。 مسكين يقول إنه ما نام. الله. ايوه انا عمك. 最後にしっかり。 لحظة. あら、いつだっけ？ يقول متى آخر مرة نمت فيه؟ يا جماعة أنا ما أوف أوف أوف، لا، اللمبة تنطفي، اللمبة تنطفي، اللمبة تنطفي يا أمير. لا. これ以上。 اللمبة تنطفي بالحمام. けどこの寒気もどうにかしたい。 اخ، ايش فيك قاعد تتروش؟ كفاية. سآخذ المزيد من الاستحمام ولا يخرج؟ يخرج، خلاص اخرج. طولنا في الحمام يا عمي. يا سلام. وصل، انت ليه جالس؟ なんだこのライトは。早く出よう。ふう、なんだか喉が渇いたな。 ايش نشوف جسمك يعني؟ دزها ايش يعني؟ انت معضل مدري. يا عمي يشعر بالعطش. يا حبيبي اليد عندي معلقة. انا شايلة، شوف انا شايلة اكل طول الوقت. البراد، البراد، تعال البراد. ما دزي. اخرج المشروب. يلا اشرب. يا سلام. سلام كوكا كولا عشان تاكل بولا. ايه. 味が。 جهاز. يلا روح شوف، روح شوف. انا بروح اشوف. ايوه انت روح شوف. انت وعيونك اللماعة هذه. يلا روح شوف. والله روحي بس، روحي روحي. روح شوف، انت مو اخوي؟ انت مو اخوي رجال؟ روح شوف. انا هوكي رجال، ايوه. ايش صار؟ ايش حصل؟ لحظة لحظة، قبلها قبلها. يا امير خلاص قرفتني يا اخي، خلاص طلعت الاشياء يا خواف. يا جماعة ايش فيك من اول قاعد تاكلي؟ انظر الى الثقب، تعال طالع في فتحة الباب. مين؟ يلا. مين؟ الاكل يطير لحاله، ما في احد، ما في احد يا عمي. رجلي. كيف نخرج؟ لا ليكون اللعبة علقت بعد كل هذا. والله ما، يما امير. والله ما طالع، والله طالع. اختفيت الحمد لله. اوف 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 أوف. هو قال غمض عيونك. なんだ？ هو قال غمض عيونك. ايش هذا؟ يلا يلا نروح نشوف. يا جمانة جمانة، هو قال غمض عيونك. يوه. 藤井玲奈。 藤井玲奈。 隣の人は恋人かな。 يقول انه هذه اللي في، يلا تعال ننام، يلا تعال ننام، تعال ننام يا خواف. يلا يلا، لحظة لحظة، قبلها. خلاص يا امير بطل قرف. なんだ？ يعني انت بالله يرضيك يطلع هذا الشيء في اليوتيوب؟ またこの時間。 اها. ايوه هذه. また写真が届いてる。 شوف ما خليتنا نشوف ايش كان يطلع. يا الله يا جماعة. 悪いな。 يا الله. خليني أشوف. ايش في، ايش في، ايش في؟ يا جماعة يا الله، الجنية فوق قدحة. جسدي لا يتحرك. اوف اوف، ايش في؟ انا ما اشوف شيء. الجنية فوق السادحة، الجنية فوق السادحة. يما يما يما، في صوت كلاب يما. ترى الجنية سادحة فوقه. فين؟ انا ما اشوف شيء. كيف يا تشوف انت؟ الله. أنا شفت بالتليفون يا جمانة. إيش في؟ ما في شيء، الدنيا ظلام، أنت كيف تشوف؟ الشيطان موجود، الشيطان موجود عند الحمام والله. أنت كيف تشوف؟ مو باين عندي ولا شيء. يا جمانة أنا باين عندي. تذكر لما التلفزيون اشتغل؟ أيوه. كان بالحمام، كان لما انفتح باب الحمام كان الشيطان ماسكه، أعوذ بالله. أعوذ بالله. طب دحين كيف نقوم؟ كيف نتحرك؟ إيش نسوي؟ أنت يمديك والله تسوي شيء؟ بقول لك. طب أنت يمديك تسوي شيء؟ شوف. بس يمديني أحرك الشاشة حقتي، بس يمديني أحرك الشاشة حقتي. نفس الشيء. تسكر، تسكر. طيب. يا جمانة، أنت تاكلي كمان وأنت نايمة، إيش في؟ يعني تروحي الحمام، تروح على التلفزيون. يلا ما Okay، عادي، ما يخوف، ما يخوف. يا خلاص بالله عليك، خلاص فكنا، الله يفك. والله من جد خلاص فكينا. خلاص اهرب. يلعن. مش لازم كل هذا حلم، كل هذا حلم. ما أعرف، بس شكله خوافة. このままじゃダメだ。この状況 خلاص قرفت من هذا. كيف أحط الأكل في الميكروويف؟ إيش سويت؟ そういえばなんでここだけ壁の色が違うんだ。 ليش تضحك كذا فجأة؟ إيش في؟ ترى تخوف. أيوه أيوه، عشان استنى استنى، يقولوا إنه ورق الجدار فيه له شيء، خلينا ننزعه. بوم بوم بوم. الله الله يا أمير على التركيز، الله. なんだこれ。 إيش هذا يمه؟ غلط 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 مرة ثانية. خلاص أنا فكيت. غلط مرة ثالثة. لا يا ورعة. أدخل الميكروويف، فكني. 藤井美咲、あなたは俺に警告を残してくれ ربي. جمانة جمانة. でも جمانة طالع فيني. とりあえず聞きに行こう。 جمانة طالع فيني. 警告を残してくれたのか。でも شوفي. هلا وياه. とりあえず聞きに行こう。 يا الله خلاص يا أمير، جيب لك شيء جديد تسويه. تعال تعال، يلا خلينا نخرج نسأل المديرة. والله يا مدير، بدخل. أوه، جدة ماتت. おばあちゃん、起きてください。ダメだ。 La grande كومبيوتر ماتت. 嘘。 La grande، la grande، la grande combinación. お守り。 La grande. 俺を守るために。 ايش فيك انت؟ أمير صوتك عالي موت. يكلم نفسه لايك. جاب الشرطة. مع السلامة. الأمور تخوف إذا صارت بالحقيقة. إن شاء الله ما تصير لنا بس. الله يرحمه. إن شاء الله. قتلت أمها. もうここにはいられない。 يقول ما أقدر. يعني ترى يقتل كل حاجة. يبغى ينتقل بكرة، يبغى يطلع برا البيت بكرة. شكلها حتقتله اليوم خلاص. もうこんな時間だ。バイトに行く。 يلا الآن لازم نرجع نروح للسوبر ماركت يا أمير. يلا أنت تعرف طريق. يا سوبر ماركت عندك حمام؟ الله يلعن، أنا عشان السوبر ماركت أبغى أروح الحمام. خلاص يا أمير. الحمام هو الحمام جنبك. どうかした？ هذه آخر، يا جماعة، هذه آخر مرة حلعب معه، ما عاد بلعب معك خلاص، لأنك disgusting. ずっとお兄ちゃんの後ろに立ってる。 ما خليتني أشوف الحمام، الحمام وراك. 時間か。 لا لا. باقي شوية على 33. ليه ما يجلس برا الغبي؟ بعدين لما تعدي الساعة 2:33. يقول دعنا نذهب إلى المنزل بسرعة. فين؟ これお願いします。 إيش هذا؟ أجل اليوم الثاني. 250円になります。 إيش هذا؟ أمير شكله علق. どうかした？ お兄ちゃん、 عاد المقطع. 後ろに誰かいるよ。 غريب. ليش؟ أنت فينك؟ ずっとお兄ちゃんの後ろに立ってる。 قاعد أشوف المقطع. حتى أنا غريبة، ليش انعاد؟ 誰もいないよ。 ليش أعطيتي له الأكل؟ ほら、そこ。 لا، انعاد، انعاد، انعاد فجأة، مدري ليه. いないって。ないでくれよ。 まあいいや。ありがとうございます。 طيب، يلا روح. شكله ذاك، شكله ولد. ما أدري. يلا يلا، دحين خلينا قلت لك شكله تذكر كلام الولد. تعال تعال، روح البيت، أنا ما أعرف الطريق. يلا يلا تعالي. 後ろに أشعر أن هناك شخص ورائي. انظر إلى الوراء. يما! أجري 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 أجري، لا يوقف. المشكلة الغبي إنه رايح بيتها، يعني رايح عندها. بسرعة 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 بسرعة. البيت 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 البيت. ادخل، خش خش. ياه! يلا الله. Okay okay، دخلت البيت. كويس كويس كويس. 逃げ切ったのか。 ايوه هربت حبيبي طبعا. あいつは。 ايش؟ تقدر تدخل جوا البيت، هي تقدر تدخل جوا البيت زي ما كنت. ここにはいられない。 استنى استنى، شكله بيشيل اغراضه الحين ويطلع. 今すぐ荷物をまとめよう。 يلا نحزم. يقول يبي يروح الحمام. خلاص ندور الحمام. يقول احزم الامتعة وامشي. なんだこれ。 طب خلاص سيبوكم، ايش هذا؟ Okay. جوالي يتصل. الجوال. 非通知。 بدون اشعار. またか。 مين هيتاتشي؟ هيتاتشي عمك. أجب على الهاتف. もしもし。 もしもし. يقول له أهرب. この声。 يقول هذا صوتي أنا. رحنا فيها يا أمير. يقول ابحث عن جميع الحوادث في الغرفة. يمه. بالحمام. يمه. يلعن يلعن. استنى، انحبسنا. استنى. ايش؟ ما فهمت. امير امير، شوف فوق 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 في الخزانة فوق. ايش فيه؟ くそ。 اللعنة ما انتم. お前ら、俺が何したって言うんだよ。 فعلت توقفه. ايش طلع؟ やめてくれよ。 انظر الى هنا، ما في شيء. خذ يده، افتح عينه وانظر. ايش نسوي؟ ناخذ يده، يلا. ليش لا؟ قولي لا. لمست يد باردة جسدي. اوف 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 اوف. يو، المفروض نغمض ونستنى الصباح، صح؟ صح. やっと会えた。ずっと待ってたの。 تقول له انتظرت كثيرا. أسمع صوت شخص ما، إنه صوت أعرفه في مكان ما. صوت مين؟ بعد بضعة أشهر. الله أكبر. الله أكبر. ما زلت في هذه الغرفة. يا أمير، متنا صرنا روح. 壁は最近新しく張り替えたもので、周りの音が気になることもないんですよ。 شوف شوف، قاعد يوري بنت جديدة للبيت. 天井にシミ。ああ、気にしないでください。 يا الله. الآن يعني لازم الآن نموته يعني؟ ما أدري، شكل اللعبة كملت خلاص، خسرنا. شوف الأكل لسه معايا. أريد أن أراك قريبا. كملت اللعبة. الجزء الأول. يا جماعة، كم تقيم اللعبة أمير؟ الصدق بعد هذا كله والعناء كله 0 من 10، عشان بالنهاية النهاية تكون مؤبسة. إيش دي؟ خلاص بقيمها 7 من 10. النهاية تكون إيش؟ عشان النهاية تكون إنه إحنا متنا، لا ما أبغى زي كذا، إنه إحنا نجونا وما أدري إيه، لا. لأني أنا مسكت يدها الباردة، أخذتني، قتلتني. وبس والله يا جماعة، هذا كان المقطع، أتمنى تكونوا استمتعتوا، و see you in next video. Bye bye. أمير قول لهم bye من عندك. وفي مقطع بينزل الآن، في مقطع بينزل الآن. لا تنسوا ما تضيفوا أمير في قناته، وأشوفكم. أمير قول لهم bye، يلا. Goodbye. ضيفوا bye، ضيفوا قناتي بال description، ولا بيجي لكم جزمة من بعيد. يا أمير خليك محترم.